فيلم إزمة وده رأيي فيه. فيلم إزمة واحد من الأفلام اللي كنت متحمس لها جدا في العيد، خصوصا ان هو مقتبس من رواية تحمل نفس الاسم. رواية إزمة انا اعتقد ما قريتهاش للآخر، بس انا كنت قريت البدايات بتاعتها وكانت عجباني جدا، فانا اوريدي عندي هيستوري، انا عارف القصة، عارف الدخل، عارف الفكرة، فانا متحمس ليها. ثانيا دي اول مرة محمد صادق يخرج، فهل هنشوف بقى زوايا حلوة، هنشوف ستوري تيلينج حلو، هنشوف تجربته الإخراجية الأولى هتكون كويسة ولا لا؟ أعتقد أكتر واحد كان بيكتب وبعدين أخرج وأثبت جدارة في الاتنين كان محمد دياب، فمحمد صادق هيتبع نفس النهج ولا لا؟ فيلم إزمة من بطولة أحمد داوود، سلمى أبو ضيف، جيسيكا حسام، وحمزة دياب، رباعي كده خطير ما بين الميكس الشبابي وما بين الميكس الكبار. طبعا فكرة الفيلم بتدور نفس إحداثها زي أحداث الرواية، عن تجربة لشاب عنده 18 سنة عمل مشروع التخرج بتاعه إن هو يعمل لعبة معينة ويصور فيديوهات، ونفس الفيديوهات دي هتوصل ليه لما يكبر ويوصل ل 36 سنة، ولما يوصل 36 سنة لازم يتبع كل حاجة اتقالت في الفيديو ويتبع كل حاجة اتعملت في التحدي علشان يقفل كنوز ويروح للكنز اللي بعده ثم اللي بعده ثم اللي بعده. كفكرة كده فكرة كويسة، بتشوف نفسك فيها وانت شاب وطايش وعندك انرجي وبتتحول لبعدين لواحد كئيب مزاهد في الحياة ما بيحبش يعمل حاجة. فبنشوف الترانزيشن ده ما بين ده وما بين ده، لو كأنك بتتفرج على نفسك ما بين زمان ودلوقتي. محمد صادق كالعادة في اغلب افلامه تحس ان هو بيحب ان هو يمشي شباتر، يعني مثلا في هبتة كان حكاوي الحب السبعة، في هبتة 2 كانت محاضرة وهي مقسمة المحاضرات لشباتر. دلوقتي احنا مش ماشيين بنفس الطريقة، بس احنا بنقفل كنز ورا كنز، كنز ورا كنز، والكنوز دي بتتقفل لما هو بيعمل التحدي اللي موجود في مشروع التخرج لما كان عامله هو 18 سنة. الفيلم يمكن حسيت ان هو طويل شوية، الايقاع ما كانش كويس في اغلب الاوقات، بس انا كنت مبسوط جدا وانا بتفرج على الفيلم لانه الفيلم حقيقي معمول حلو. تمثيل احمد داوود وسلمى أبو ضيف كان كويس، تمثيل جيسيكا حسام وحمزة دياب برضو كان كويس، وحسيت كمان الكيمستري ما بين حمزة دياب وجيسيكا حسام كانت عالية قوي، لان ده اعتقد رابع عمل يعملوه بعد 3 مواسم من كامل العدد، فاوريدي حافظين بعض وفاهمين الدنيا. وانا شفت فيلم إزمة اعتقد رابع يوم او 5 يوم العيد، فخليت بقى زحمة العيد كده تروح، وبعدين اتفرجت على الفيلم في الروقان، واعتقد ان الفيلم دلوقتي لو انت شفته هتستمتع بيه برضه، لان هو تحسه نزل في وقت غلط، وقت ضرب نار ما بين 3 افلام قويين جدا في العيد، فما اعتقدش ان هو هيتشاف او يتلاحظ. لكن دلوقتي خلاص الناس شافت اغلب الافلام بتاعت العيد فما فضلش غيره، فالناس تخش تتفرج، واعتقد ان الفيلم هيعجبهم. حسب ذاكرتي في الروايه كان البطل لما 36 سنه ده كان كئيب اكتر، يعني هو اصلا في الفيلم كان كئيب، فما بالك بقى في الروايه كان كئيب اكتر. طبعا الروايه بيكون فيها تفاصيل كتيره اكتر، بس احساسي في الاقتباس اللي انا شفته في الفيلم، وطبعا برضو بناء عن اني ما كملتش الروايه، لا انا حسيت ان الروايه والفيلم معمولين بشكل كويس قوي مع بعض، وده ترتيبي لافلام عيد الاضحى. المركز الرابع هو فيلم 7 دوجز، رغم كل الصرف ده، رغم أهمية الناس اللي كان موجودة، كريم عبد العزيز وأحمد عز والأكشن الخطير وأفضل وأكبر انفجار حصل في تاريخ السينما واللي خد عليه موسوعة جينيس، بس بالنسبة لي أنا هو رابع فيلم من حيث الجودة ومن حيث الاستمتاع بالنسبة لي أنا. ممكن ناس كتيرة يكون عجبوه، لكن بالنسبة لي أنا 7 دوجز رقم 4. رقم 3 فيلم الكلام على ايه؟ الفيلم الوحيد الكوميدي اللي موجود في العيد واللي كان ممتع جدا بالنسبه لي. شفت اراء كتيره بعد ما الفيلم ابتدى يتشاف على صوره اوسع ان هو مش بيضحك قوي، وانه معتمد على الحاجات الخارجه هي دي بس اللي بتضحك. تمام، ما هو الفيلم باع لك ايه؟ ما هو الفيلم اصلا القصه بتاعته بتدور عن ده، فهو ده الشيء اللي هيضحكك بسببه. ففي كل الاحوال انا بالنسبه لي الكلام على ايه استمتعت بيه جدا، وكالعاده ارشحه ان انت تتفرج عليه السينما، خصوصا لو انتوا شله صحاب او شله ناس كتيره تخشوا وتستمتعوا. وكالعاده بنوه ان هو ما حدش يتفرج عليه اقل من 18 سنه. رقم 2 فيلم إزمة، اللي بجد كان ممتع جدا في تجربته في السينما، ويبقى حلو كمان قوي لما تتفرج عليه لما ينزل على باقي المنصات. هو
هتستمتع بيه في السينما وهتستمتع بيه بره. فانا شايف ان هو فيلم هيكمل معانا لسنين وهيبقى زي هيبتا كده في المعمل. اخيرا رقم 1 لحد دلوقتي فيلم اسد، اللي بجد انا شفته كذا مره على فكره، وشايف ان هو بجد ممتع جدا، بجد جميل جدا، مبدع في اللغه البصريه، ممتع في التمثيل، مبدع في طريقه الطرح، مبدع في كل شيء. واتكلمت عنه في ريفيو كامل تقدروا تشوفوه على اليوتيوب، وكل الافلام دي هتلاقوها على يوتيوب. بس كده، ده كل عندي الفيديو النهارده. اتمنى يكون الفيديو يعجبكم، ان شاء الله اشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.